اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك إليك آپ کو شوگر کا بنبيك کچھ مسئلہ تھا، آپ نے محمد جب علاج شروع کرایا اس سے النبي پہلے آپ نے ڈاکٹری الرحمة. علاج کتنا کروایا تھا؟ إني توجهت 3-4 بك سال آپ نے إلى علاج کروایا تھا، اس میں ربي آپ کو في کیا تکلیف کیا ہوتی تھی، حاجتي جس طرح کیا کرتے تھے؟ هذه لتقضى لي. اللهم پاؤں سوکھ جاتے تھے، إني أسألك یعنی کہ وأتوجه جس طرح إليك سرخ ہو جاتے تھے اس طرح نا؟ بنبيك ہاں، چھالے بھی نکلتے تھے کہ نہیں؟ محمد النبي الرحمة. ہاں، إني تو جب آپ توجهت نے یہاں پہ بك میرے پاس آپ إلى علاج کے لیے آئے ہیں ربي اس في میں کس طرح حاجتي آرام ہوا آپ کو؟ هذه جس طرح موبائل والی کیفیت ہے لتقضى نہیں ہے کس طرح؟ لي. اللهم اچھا، یعنی وہ جو إني أسألك وأتوجه إليك اچھا، بنبيك محمد یعنی راستے النبي میں واپس جاتے کوئی الرحمة. تکلیف نہیں تھی، یعنی پاؤں آپ کے إني سوج گئے تھے، توجهت بك اس کے علاوہ بدن إلى پہ جو تکلیف وغیرہ کوئی ربي محسوس في کرتے تھے وہ اس میں کیا حاجتي کمی ہے؟ هذه لتقضى لي. یعنی جسم اچھا، یعنی کتنے دن اللهم تقریباً کتنے دم ڈالے ہیں آپ کے؟ إني أسألك یہ تیسرا دم ہے، یعنی وأتوجه اس وقت تک إليك آپ کی طبیعت آگے سے کتنی بنبيك بہتر ہے؟ یعنی محمد الحمدللہ، یعنی کہ وہ پاؤں کا سوجنا نہیں ہے، پاؤں کا سرخ محمد ہونا وہ نہیں ہے۔ النبي الرحمة. إني یہ توجهت ساری بك یعنی کہ شوگر إلى کے جو مریض ہیں، یعنی کہ ربي. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ وہ إني جب توجهت شوگر بك زیادہ ہو جاتی ہے إلى پاؤں کالے ہو جاتے ہیں، ربي في پھر چھالے پڑ جاتے ہیں، بعض حاجتي پھر ڈاکٹر کہتے ہیں جی پاؤں کٹا دو اس طرح۔ إلى تو جو ربي بھی في مریض اس طرح کا مریض ہے حاجتي وہ اس وقت سے إلى پہلے پہلے کہ ڈاکٹر ربي کہتے ہیں جی پاؤں في کٹاؤ یا جسم کا حاجتي کوئی حصہ هذه کٹاؤ تو ضرور اس سے پہلے لتقضى پہلے کیا کریں؟ لي. روحانی علاج کی طرف توجہ کریں۔ تو الحمدللہ تقریباً 3 دم کے اندر، اللهم 2 دم کے اندر اندر إني شوگر کنٹرول ہو أسألك جاتی ہے، لیکن اس کا وأتوجه علاج پھر آگے إليك کرنا پڑتا ہے، کافی دیر تک بنبيك چلتا رہتا ہے۔ تو یہ ویڈیو محمد بنانے کا مقصود اس کر کے یہ تھا کہ تاکہ لوگوں کو نبي پتہ چل جائے کہ الرحمة. شوگر کیسے کنٹرول ہوتی ہے۔ إني نمبر آپ بتائیں گے اپنا، توجهتك ذاتی نمبر دوست ہے، ذاتی نمبر إني توجهت بك جی، إلى ربي في حاجتي یہ بھائی کا نمبر ہے، پھر هذه محمد سے لتقضى جی لي. جی جی اللهم إني 093 أسألك میرا نمبر ہے وأتوجه 0324 إليك 93 31 بنبيك 476۔ اب جو بھی شوگر کے مرض محمد میں مبتلا ہو تو سب سے پہلے یعنی نبي بہت زیادہ اگر الرحمة. ہائی ہو جاتی ہے تو إني ڈاکٹری علاج میں توجهت یعنی کہ بك اگر إلى ڈاکٹر کہہ دے پاؤں کاٹ ربي دو یا في کوئی جسم کا کوئی اعضا کاٹ دو حاجتي اس سے پہلے پہلے رابطہ کرے، هذه الحمدللہ شوگر ٹھیک ہو جاتی لتقضى ہے۔ اللہ آپ کو لي. جزا خیر دے۔ السلام علیکم۔ اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة. إني وجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة.
إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد النبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. هذه لتقضى لي. هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. محمد نبي الرحمة. محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي.
إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي. اللهم إني أسألك وأتوجه إليك بنبيك محمد نبي الرحمة. إني توجهت بك إلى ربي في حاجتي هذه لتقضى لي.